السلام عليكم مشاهدينا العزاز، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في اتم الصحة والعافيه. اليوم فيديو جديد على قناة مونيا تيفي، جبنا لكم اكله صيفية بامتياز محبوبه الجماهير. ما كاينش اللي ما كيعشقش هذه الاكلة هذه، ما كاينش لا من الاطفال الصغار ولا من الكبار ولا من اي واحد اللي كتقولي له كيسمع معقوده، ما كاينش اللي ما كيتشهاش. كنضطروا بعض المرات الصراحة وبلا ما نكذبوا على ريوسنا اننا ناكلوها في الزنقه، كناخذوا des sandwichs كتكون فيهم ضروري هذه المعقوده. علاش؟ حيت شحال من واحد كيتشهاها يديرها في دارو، والاغلبيه ما كتصدقش، يا اما كتحل يا اما كتجي مزيته، ما كتجيش ديك القرمشه ديال اللي كنبغيو كما كناخذوا في الزنقه. اليوم الاقتراح ديالنا هو غندير معكم هو المعقوده ديال الزنقه. اذا اول حاجة عندنا في المقادير ديالنا باش ما نطولش عليكم، عندنا تقريبا كيلو ديال البطاطا. انا الصراحة كنت باغا ندير غير 500 غرام، ولكن ما كنعرفش ندير، نعرف شي حاجة قليله، ديما يدي كتسبقني، ديما عندي ديما فائض الانتاج. اذا عندي هنايا تقريبا راه تكون شي كيلو حتى الكيلو زيادة ديال البطاطا اللي سلقتها غير في الماء. اللي بغى ينقيها في الاول ويقطعها طريفات وعاد يسلقها مع شوية الملحة ماشي مشكل، واللي بغى بالقشور ديالها يسلقها على هذا الشكل. هادشي اللي كاين. عندنا شوية ديال القزبور ومعدنوس، شوية ديال الملح، الكمون بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش ديروه ماشي مشكل. انا درت غير les bouts ديال هاد الاطراف ديال الاصابع ديالي، درت بحال هكا غبيره وصافي. وعندي شوية ديال الابزار وجوج دريسات ديال الثومه. هادشي de la quantité حسب شحال عندكم ديال البطاطا. هي normalement ديال الزنقة كيدار فيها غير البزار والملحه وشوية ديال الثومه والقزبره والمعدنوس، ما كيديروا لا كمون لا تحميره لا حتى شي حاجة، باش كتجي بنينه وبيضاء وكيكثروا الثومه. انا ما بغيتش نكثر، غندير هي جوج دريسات ديال الثومه. وكما كتشوفوا جبت هاد المعاسه غير غادي نضغطها شوية، ولكن من الاحسن البنات، من الاحسن اللي عندها شي ماكينة بغات تطحن بها، حيت خصها ما يبقاش فيها ديك الحبيبات اللي كيبقاو في البطاطا. انا دابا غنمشي نجيب، ما غنديرش هاد المعاس هذا، غادي نجيب ال hachoir، غادي نحط البطاطا ديالي وغادي نضربها واحد جوج ضربات باش نسهل عليا المأموريه، وديك الساعة نرجعوا. اللي بغى يديرها في الطحانه ديال المطيشه ماشي مشكل، حتى هي مزيانه، ولكن باش انك ديري هذا ما ينفعش مع المعقوده، حيت هذا كيخلي لنا شوية ديال الكويرات في البطاطا ديالنا. هادشي اللي كاين. يلا نمشي نجيب ال hachoir ونطحن هاد البطاطا هادي ولا نعاود. تشوفوا البطاطا، شوفوا ديالنا كي ولات، خصها تجي على هاد الشكل هكا البنات، تكون مطحونه مزيان على هاد الشكل، ما فيها لا كويرات لا حتى شي حاجة. دابا اول حاجة غادي نديرو، غادي نلوحو هاد القزبور ومعدنوس حتى هو نحطوه هنايا. نديرو الملحة، الملحة كتبقى على حسب quantité اللي درتو، كمون، الابزار، اللي كتعجبو الحار وبغى يدير الهريسه يديرها، حنا على ود الوليدات ما كنديروش الحار صافي. ودابا غنحاول انني نعجنها مزيان، نعجن هاد الخليط مع هادشي تيتجانس مزيان، ونخليوه في الثلاجة يرتاح واحد شوية. كل ما ارتاحت يا البنات هاد البطاطا هادي كل ما عطاتكم الطعم. ونعاود نجي نقرصها ونخليها في واحد الطبسيل وندخلو للثلاجه تشد راسها مزيان، ونمشيو باش نوجدوا الخلطة اللي هي اساسية اللي كتنجح لينا هاد المعقوده ديالنا اللي كيستعملوها اكثرية برا. هذيك الخلطة هي السر ديال المعقوده، واخا تعيي ما تنوعي فيها في الدار، واخا تعيي ما تقدي فيها وتنسمي، الا ما درتيش ديك الخلطة العجيبة اللي كدير راه المعقوده ديالك راه ما غاديش تجيك بحال ديال برا. وكما كتشوفوا البنات اكثر هي الرجال هما اللي كيتقنوا البطاطا، نكونوا واقعيين وما نكذبوش. فين ما كتمشي تاكليها برا كتلقاي ان الرجال هما اللي كيصوبوا هاد المعقوده، والصراحة كتطلع غزاله منفوخه، من اللون ديالها زوين، بنينه، ما فهمتش. ولكن دابا غنحاول ان شاء الله نديروا هذيك المعقوده ديال برا. يلا نكمل الخلط ديال هاد البطاطا هادي، ومن بعد نمشيو نجيبو المقادير اللي غادي نحتاجو ديال الطحين وديك التوابل ديالها اللي غادي نبداو نغطسو فيها هاد البطاطا وغادي نقليوها ان شاء الله. ودابا رجعنا معكم، درنا داك البطاطا ديالنا في الثلاجة باش تشد راسها مزيان وتبرد مزيان. دابا جينا الخلطة اللي غادي نديرو باش اللي كنديرو مع البطاطا. هي في الحقيقة البنات خاص normalement هاد الخلطة هذه هي الاولى اللي نوجدو هاد الخلطة هذه ونغطيوها بواحد ال papier و papier alimentaire ولا نسدوها في شي boîte محكمة الغلق. علاش؟ حيت خصها تقريبا واحد الساعة ديال المكانة ولا ساعة ونص باش تختمر لينا هاد الخلطة هذه اللي غنديرو مع البطاطا ديالنا. ولكن بما اننا الصيف وكتعرفوا بان الخميره دغيا كتطلع، درنا الكرص دغيا كيطلع، درنا الخبز دغيا كيخمر، قلنا ما فيها باس اننا نمشيو خطوة خطوة. ولكن من الاحسن البنات، من الاحسن وجدوا هاد الخلطة هي الاولى عاد صوبوا البطاطا. اذا اول حاجة عندي كاس ديال force مغربل، كاس العنبه، الماء اصلا كيكون شوية دافي، هو راه من الروبيني تبارك الله راه دافي دابا الصيف. عندنا شوية د الملحة، شوية ديال الكركم، عندنا شوية ديال التحميره، شوية ديال الابزار، شوية ديال الكمون، ومعلقة كبيرة ديال الخميره الفورية. اذا اول حاجة غادي ندير هو هاد الكاس ديال الطحين غادي نديرو في هاد ال bol، غنزيد عليه شوية د الملحة، غنزيد عليه التوابل كاملين، غنزيد عليه الكركم. اللي بغى يدير هذاك الملون ولا داك الزعفران، هذاك هو اللي كيديروا في الزنقة باش كتجيكم ديك المعقوده كتبان لكم صفراء زوينة، راه غير داك الملون والله العظيم. البزار حنا الاغلبية ولينا كن éviter يو كاع داك الزعفران ديال الكاغيط. وغادي ندير خميره معلقه كبيرة. كاين اللي كيدير خمارة الحلوة، انا ما بغيتش نكثر قوة المواد الكيماوية، غادي ندير غير هادشي وغادي نخلطو كما كتشوفوا على هذا الشكل باش يتجالس كاع هاد الخليط ديالنا. وغادي نزيد هاد الماء الدافي، ماشي دافي خديته غير من الروبيني الصراحة. وغادي نحاول نخلط مزيان حتى ما يبقاش نهائيا دوك الكويرات على هذا الشكل. الا جاني ثقيل ضروري غادي نزيد الماء، حيت خصو يكون على شكل الخليط ديال الكيكه. غنزيد دابا الماء البنات حيت كثرت الطحين، حيت شفتوا الكمية اللي عندي ديال البطاطا، راه عندي تقريبا تبارك الله كيلو وزيادة. غنمشي نزيد واحد الكويس د الماء، ولكن ما غنديروش كامل، غنبقى عيني ميزاني حتى نشوف داك الخليط اللي بغيت انايا. تقريبا كيكون كيشبه الخليط ديال البغرير تقريبا، ماشي بحالو ثقيل لديك الدرجة، ولكن عطيتكم غير واحد النبذه تقريبية. نمشي نجيب الماء ونمشي. انا زدت الماء كما كتشوفوا، غنزيد شوية بشوية، نصيص بالصيص، وانا كنخلط. الصراحة البنات راه كتجي زوينة هاد المعقوده. ها نتوما غنزيد واحد شوية وصافي، بانت ليا راه قريبه، حيت كنبقى نهز ديك البطاطا ونديرها هنايا، ما خصهاش تكون عاوتاني كتسيل، ماشي نديرها في البطاطا ونهزها وتبقى طيح ليا من يدي، لا خصها تكون تشد في البطاطا وتكون دقيقة شي شوية. ها نتوما دابا باركه، ها نتوما هذا هو الخليط ديالها كيجي على هذا الشكل. اللي بغى يصفيه يدوزو في الصفايه يدوزو. انا متاكدة بانني ما بقاليش ديك الكويرات. دابا غادي نخليه هكا صافي، هو وجد معنا. غادي نشد film alimentaire، غادي نغطيه ونخليه على جانب تتقرب الوقيته اللي غنبغيو نتغداو، وديك الساعة ان شاء الله غنبقى نغطس البطاطا ديالي في هاد العجين وغادي نقلي. دابا غنمشيو نجيبو البطاطا نكوروها كويرات صغارين. ودابا ها هي البطاطا ديالنا شاده راسها مزيان، كانت في الثلاجة والخليط ديالنا هو كيختمر. دابا غادي نحاول ندير كريصات ديال البطاطا تقدر اللي بغيتو نتوما البنات. نديرهم على هذا الشكل هكا ونحطهم في شي صينية باش ملي نبغي نقلي نلقاهم déjà واجدين، ما نبقاش عاد نكور. شي غنديرو صغير، شي غنديرو كبير. اللي بغى كيعجبو يدير نفس التقاده وهذا ماشي مشكل، يدير الميزان. كاين الميزان كتديريه وكي يدير لك كل وحيده فيها تقريبا شحال د الغرامات، كديريهم نفس الغرام، ما تخافيش تجي وحده كبيرة وحده صغيرة. اذا باش ما نطولش عليكم الفيديو غنكمل انا البطاطا ديالي، وملي توصل الوقيته ديال القلي غنرجع معكم. ودابا حنا جينا الوقيته ديال القلي، عندنا الزيت ها هي درناها عمرناها في هاد الكاسرونه، عندنا الخليط ديالنا هو déjà شوفوا تبارك الله كيختمر، والبطاطا ديالنا ها هي فين درناها كورناها كريصات. دابا غنبقى نهز وحيده من هاد الكريصه وغادي نديرها هنايا في الخلطة ديالنا، ونهز بفرشيطه باش تحيد ديك البقايا ديال هاد الخلطة، وغادي نلوحها في الزيت عادي جدا. دابا حنا درنا الاولانية هنايا كما كتشوفوا، نحاول نغطيها مزيان بهذا الخليط، ونجي حتى لهنايا مع هاد ال fourchette ونحاول نحيد دوك الجوانب ديالها ونحطها في المقله ديالنا على هذا الشكل. الا جاتكم المقله سخونة حاولوا تحيدوا تنقصوا شوية من البوطه، وها هي كطيب لينا المعقوده ديالنا. هانتوما البنات شوفوا معايا هي كطيب، نقصت شوية من البوطه باش ماشي تلهبها ليا وتصدق ما طيباش مزيان. نقصوا شوية من البوطه وخليوها طيب على المهل حتى تحسوا بها تجمعات من التحت، عاد ديك الساعة نقلبوها للجهة الثانية. البنات كيكون الغداء ديالنا وجد، والطورطيه المعقوده ديالنا وجدت على الشكل كما كتشوفوا، كتجي شي حاجة اللي رائعة ما كتحل حتى شي حاجة، كتجي غزاله. وواحد une salade اللي كتكون مرافقة مع هاد المعقوده، اللي بغى يصوب ساندويتش هكا، اللي بغى يدير طوماط، كل واحد داكشي كيبقى اختيار ديالكم نتوما. حنا كنوريكم الطريقة، كنبارطاجيو معكم الطريقة ديالنا، وكيبقى لكم نتوما الاختيار ديروها باش ما بغيتو تاكلوها هكا، ديروها ساندويتشات ديروها معكم للبحر، لما لا. une salade هكا اللي باردة، راكم عارفين ان حنايا دابا في فترة الصيف، يعني كنحبوا بزاف بحال هاد المسائل اللي كتكون دغيا كتوجد وما كتوقفوش بزاف في الكوزينة، وكتكون اغلبية الوليدات كيبغيو des sandwichs في الصيف ولا des salades اللي باردين على هذا الشكل. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم هذا الغدا اليوم، وكنضرب لكم موعد الى فيديو قادم. وكالعادة ما تنساوناش من les j'aime، كتزيدوا تحفزونا اننا ندير لكم ديما جديد ونبارطاجيو معكم الغدا ديالنا المتواضع. وبقى لنا الى نقول لكم الى اللقاء والى فيديو قادم ان شاء الله.